اسمك يا حبيبي عالحور العتيق، تكتب اسمي يا حبيبي عرمل الطريق، تكتب اسمك يا حبيبي عالحور العتيق، تكتب اسمي يا حبيبي عرمل الطريق. بكرة بتشتت الدنيا عالقصص المجرحة، بيبقى اسمك يا حبيبي واسمي بينمحى، بيبقى اسمك يا حبيبي واسمي بينمحى. ما فاقت. يا الله، أنا عم خاف عليها، صار لها يومين نايمة. الصراحة نور أنت الغلطانة. يلا كلمي حسام مثل ما رقدها يوعيها. إيه يلا. بس ما حتفيق. ما في فايدة. baby ميدو ما عم بتفيق. عندك بحرية يا ريس، سمر وشرقية يا ريس. طب عندك بحرية يا ريس، سمر وشرقية يا ريس، والبحر كويس يا ريس، وصلني حبيبي يا ريس. ودخلك يا هوا الشمالي يلعن الهوى قتالي. عم بتفيق. طيب baby والعمل؟ العمل نجرب غنية تانية على أمل إنها توعى. يلا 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 يلا. خمس صبايا حد العين. واحد.